يا توانسة، انا وامي هون ورايحين نعملوا كعبات، ما هيك يا ماما؟ شو يعني كعبات؟ كعبات يعني جاتو، رايحين نشتري جاتو، ما هيك؟ حبيبي، صح. يلا okay. يا ولدي، بالمعنى التونسي كعبات راهو مش كعبات جاتو ولا حاجة، بيرة، كعبات بيرة، قزاز، هذيك كعبات. قالك ماشيين نعملوا كعبات، معناها مش تهز امك تعملوا كعبات انت وياها، ما تجيش. هز صاحبتك، هز صاحبك، اعمل كعبات. واللي حبيته هو اول عبد غدر، واللي قدرته اول عبد طيح القدر، واللي خويته هو اول عبد انكر، واللي وديته هو اللي تمنى لي الشر. الله اكبر، ونحاربها الناس. هذه تهزها تمشي تعمل معاها كعبات، قاعدة معاها مزيانة هذه. هاك تشوف عندها الزيزة، مش تهرب، مش تخرج على جنب، تحب تعمل كعبات. برا نمشو نعملو كعبات نحن وياه. قال تكمل تخرج الاخرى. Running this. Возможно, где ты уйти. Сумки из конфеты, но они не для детей. Праздник. قال يخزر لها، يخزر لها. خويا قطع بجلده، ما خير يفسع ولا تاكلو. هاي الجلف حشاته في فمه يا معلم، هذا الكل دخلته في فمه. افصع يا معلم، لا تدور عليك. بالله ما يسالش جاوبوني، كما يقولوا فيها، نحب نفهم حاجة خاطر قاعدة تدور توا برشا على التيك توك. والله انت قولي ونحن موجودين هنا باش نجاوبوك. انا علاش موجود هنا؟ باش نجاوبك، ما نخليك شكاك، يلزمني نجاوبك. اي سؤال تقول لي نجاوبك. موجود هنا باش نجاوب كل وحدة تحب نجاوبها. فما طائفة متاع ولاد هيك اللي يعرفك عنده نهارين، ولا ال boyfriend متاعك، ولا اللي هي مكانته الشخصية في حياتك، معناها anyway مش مهم، الفايدة ولد، خاطر باز مش راجل ويعمل الفازة هذي، يجي ويقول لك سلفني فلوس. بالله البنات. ثم طائفة تاع بنات تعرفها عندك ثانية، قحافة، قحافة بنت قحافة، قال لك بربي صب لي ticket، تبعث لي كارتة، تبعث لي بشولة. قولي لا، هذه الطائفة تاع البنات. نزيدك ولا يزيك؟ برا يزيك المرة ذي. كحلة عسل النحلة، ماشية ونحلة، بتنا سبحنا شطحنا شطحنا وحلنا وحلة، شافوا الخرجة شافوا الدخلة خلي. اح اح اح، انت الاح تعرفها؟ الله لا يجيبها لك الاح، الله لا يوريها لك، ان شاء الله ما تشوفيش، ان شاء الله تقعدي يا كيك، ان شاء الله تقعدي بايرة. الاح ما تعرفهاش بالكل، اقعدي لا احلى فح. عندي راجل يا لطيف يمشي يقضيلي بالسيف، عندي راجل يا لطيف يمشي يقضيلي بالسيف، كون ما نقول له جا. بخيل ياسر الراجل اللي مخفي، ياسر بخيل، بخيل، يقضي بالسيف ويتحرك بالسيف ويعمل لك مريقل ولا زاد بالسيف. تعب تعب تعب، ما ينجمش، ما ينجمش، ما يقدرش. كان فك عليك منه مادام كل شيء يعمل فيه بالسيف، سايب عليك الخرع. صح، وش كنت بتستعمل بيهم انت زمليه؟ مش نمشي بيهم نعمل بيهم عمرة. والله تحية ليك يا حاج زوالي، معناه يلم فيهم بالفرنك، كان مش يعمل بيهم عمرة، مش تبرع بيهم لفلسطين. تي déjà انت déjà حجيت تو سي عملت.